شوفوا يا شباب، احنا عند جري هذا المكيف عندهم جدا ممتاز، سنجل فيز 220، الغاز موفر 410، قدرته طن ونص، 16000 بي تي يو. هذا تبريد، تنقله في مكان، تروح بر، تحطه في محولات، تبريده جدا ممتاز، 16000 بي تي يو. وهنا نحط لك لي فليكسبل بحيث انه ايش يطرد الاكزوست فان. جدا ممتاز، واسعاره قريبه من الشباك، يعني 1300 1400. فهذا خيار ممتاز جدا للصالات اللي ما عندك تأسيس في الصالة، هذا جدا ممتاز.